एक कसीदा फ़लस्तीन के ग्रुप जमात अहमदिया फ़लस्तीन من أحاط الخلق بالآلاء نثني عليك وليس حول ثنائي انظر إلي برحمة وعطوفة يا ملجئي يا كاشف الغماء يا ملجئي يا كاشف الغماء أنت الملاذ وأنت كف نفوسنا في هذه الدنيا وضعتنا إنا رأينا في الظلام مصيبة فارحم وأنزلنا بدار ضيائي يا من أحاط الخلق بالآلاء نثني عليك وليس حول ثنائي انظر إلي برحمة وعطوفة يا ملجئي يا كاشف الغماء يا ملجئي يا كاشف الغماء تعفو عن الذنب العظيم بتوبة تنجي رقاب الناس من أعبائي أنت المراد وأنت مطلب مهجتي وعليك كل توكلي ورجائي يا من أحاط الخلق بالآلاء نثني عليك وليس حول ثنائي انظر إلي برحمة وعطوفة يا ملجئي يا كاشف الغماء يا ملجئي يا كاشف الغماء إني أموت ولا تموت محبتي إني أموت ولا تموت محبتي يدرى بذكرك في التراب ندائي ما شاهدت عيني كمثلك محسنا يا واسع المعروف ذا النعماء يا من أحاط الخلق بالآلاء نثني عليك وليس حول ثنائي انظر إلي برحمة وعطوفة يا ملجئي يا كاشف الغماء يا ملجئي يا كاشف الغماء بموت لا يراه عدونا بعدت جنازتنا من الأحياء شمس الهدى طلعت لنا من مكة عين الندى نبعت لنا بحراء يا من أحاط الخلق بالآلاء نثني عليك وليس حول ثنائي انظر إلي برحمة وعطوفة يا ملجئي يا كاشف الغماء يا ملجئي يا كاشف الغماء نسعى كفتيان بدين
محمد نسعى كفتيان بدين محمد لسنا كرجل فاقد الأعضاء إن المقرب لا يضاع بفتنة والأجر يكتب عند كل بلاء يا من أحاط الخلق بالآلاء نثني عليك وليس حول ثنائي انظر إلي برحمة وعطوفة يا ملجئي يا كاشف الغماء يا ملجئي يا كاشف الغماء يا ربنا افتح بيننا بكرامة يا من يرى قلبي ولب لحائي يا من أرى أبوابه مفتوحة للسائلين فلا ترد دعائي يا من أحاط الخلق بالآلاء نثني عليك وليس حول ثنائي انظر إلي برحمة وعطوفة يا ملجئي يا كاشف الغماء يا ملجئي يا كاشف الغماء يا ربنا افتح بيننا بكرامة يا من يرى قلبي ولب لحائي يا من أرى أبوابه مفتوحة للسائلين فلا ترد دعائي يا من أحاط الخلق بالآلاء نثني عليك وليس حول ثنائي انظر إلي برحمة وعطوفة يا ملجئي يا كاشف الغماء يا ملجئي يا كاشف الغماء يا من أحاط الخلق بالآلاء نثني عليك وليس حول ثنائي انظر إلي برحمة وعطوفة يا ملجئي يا كاشف الغماء तर्जुमा मोमिन ताहिर साहब